لك شو ها؟ عجبك؟ لك شو عجبني؟ من أي كوكب جاي؟ هذا هو أول reaction بسجله صح. يلا فوت فوت. هلا مو على أساس أنا وياكي طالعين نتغدى برا؟ إيه صح، بس بدي نانا تشوف reaction ك أول ما شفتني. هلا هيك بدك تطلعي معي؟ آه إيه. ليش عندك مشكلة؟ لا ما في مشكلة، بس إنه يعني وسام أنا فنانة ممثلة، عم حاول أتقمص الشخصية وأعيش تفاصيلها. بدي أشوف reaction ات الناس، بدي اندمج مع الشخصية وتكون جزء مني. لازم أقنع نانا تعطيني دور البطولة. وسام هي فرصة حياتي. ميدو حبيبتي، أنا بعتذر، بعتذر كتير، ما فيني أطلع معك وأنت هيك. شو يعني؟ يعني خلينا نأجل الغدا لبكرة. باي. ميدو حبيبي مشان الله أنا ما بحب شوفك هيك، روقي. بعدين وسام بيحبك، بكرة شوفي إذا ما هو رح يجي ويحكي معك. كلي هي حبيبتي، هذا واحد ما بيحترم شخصيتك ولا بيحترم إنك فنانة، اتركيه. ما بقدر افهموني، أنا حاسة حالي بحبه. لا ليش حاسة حالي؟ أنا عن جد بحبه. بسيطة، اتركي الفن. كمان بحب الفن، بس الحب والفن ما بيجتمعوا. آه نانا شو بكي؟ بدل ما تروقيه عم تزيديه عليها ليش؟ رح جن، مش عم يزبط شي معي. يعني إذا ما عم يطلع معك شي بتقومي تتفششي فينا ما؟ شو قصدك ست سميحة؟ في مجال ما تتخانقوا مشاني؟ لا يعني إذا أنتم عاطلين عن العمل قليل نحترموا يلي عنده عمل. نحن عاطلين عن العمل؟ مؤقتا حبيبتي. إيه مش بس هيك، أنتم فاشلين بالحب وبالحياة كمان. لا هيك كتير، عن جد كتير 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 يا مجانين. أنا عم بخلق جو من stress حتى صاعد درامي. الو، حجزي لي بكره تذكرة على لندن، بدي اسافر. بعدك زعلانة؟ عادي تعودت. ما حكيتوا مع بعض؟ بعت لي message قال لي فيه انه مسافر. مسافر؟ هيك فجأة؟ لوين؟ ما بعرف، شكله قرر ينهي كل شي. وانت؟ أنا دائما محلي من الإعراب مفعول به، بعمري ما كنت فاعل. هلا المهم شو صار معك؟ كتبتي شي؟ ايه كتبت رسالة اعتذار. للسنجاب؟ لا، لروجيه. قررت اعتذر عن كتابة الفيلم. شو؟ طيب ما عم بعرف اكتب شي، ايه مشهد واحد ما كتبت. طيب جربي مرة تانية. لا تانية ولا تالتة، خلص أنا قفل راسي، أنا بعرف لما يقفل راسي شو بصير. نانا بس هي فرصة عمرك يلي كنتي عم تنتظريها. ميديا خلينا نكون صريحين مع بعض، أنا أفشل كاتبة سيناريو بالوطن العربي. لا يا ستي، أنا أفشل كاتبة سيناريو على الكوكب كله. نانا لا تستسلمي، هاي الفرصة ما رح تتكرر صدقيني. خلص أنا أخذت قراري، وبكرة رح أشوف روجيه الصبح وأقول له عن هالقرار. لك أنا أكثر شخص منحوس على الكرة الأرضية. لك يضرب حظي، يضرب يضرب حظي، يضرب. ماما 1 hour 1 hour after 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 where you want go؟ ما في معلوم. خلص خدني على أي مكان. ماما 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 في معلوم واحد مول في 50%. لك شبك لسه ماما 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 ماما، الله لا يكبرك. بعدين أنا ما بحب أعمل shopping لحالي. مو لحالي ماما، في كومار، في كومار، كومار لازم اشتري بهار. ريح حالك. ماما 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 في واحد فيلم هندي كثير كثير حلو music. لا تجيب لي سيرة الأفلام والمسلسلات، أصلا ما خرب بيتي غير الفن. فن. ماما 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 تروح بحر. أنا في معلوم واحد نفر صديق ناطورة اليخت، أنت ممكن يعمل دورة باليخت. كومار خدني على المطار. ليش ماما مطار أنت بيسافر؟ بابا معنا ما عنا وقت كثير، ما عنا وقت كثير، تذكرت. يلا بسرعة بسرعة خدني على المطار. ماما عم بوسبل أنا بروح مطار مشان أنت بيسافر، بعدين رفقات أنت الصبايا بكون بزلم كومار. لك عن جد أنت مو كومار، أنت حمار، وأنا عم أقول لك بسرعة على المطار. أوف ببعث لك لعية، شو بتلعي؟ لك لعية؟ ما ببعث لك لعية. ماما quickly quickly ماما. يلا يلا بسرعة. هذا فوق مشان بابا وسام. مانيلا. لا لا ناريتا. كواكزو. خلص ما عم بعرف، ما عم بعرف لوين ممكن يسافر. Maybe لندن هيثرو، هونغ كونغ، بانكوك. كومار حاجة تتحذر. بابا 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 وسام. بابا الله يوفقك لا تتركني، خليك معي، أنا عن جد بحبك. أنا رقم 2 بحياتك، ويمكن 3، وأنا ما بقبل إلا إذا كنت رقم 1. أنت بحياتي كل الأرقام، 1 و2 و3 و10. ميدي أنا تعبت، عرفانة شو يعني تعبت؟ وسام غرامك أحلى غرام، أنا بحبك. وأنا كمان بحبك، وبحبك أكثر ما أنت بتحبيني، بس ما في فايدة، أنت منك فاضيتلي، عندك شيء أهم. بابا وسام أنت مو لازم بيروح، أنت لازم هون، بعدين أنت نفار كويس، بعدين أنت بيروح في نفار تاني بزعل زعل cry. ماما ميديا بحب أنت، loving you، أنت لازم loving she loving he، أنت لازم love ماما ميديا. بعدين أنا كومار لو في واحد نفر ماما ميديا بحب كومار أنا بيروح برجع. وين بيروح؟ ممكن إذا هو بيروح أنا India بيروح India، إذا هو بيروح China بيروح China، إذا بيروح moon ممكن بيروح moon، مو بيروح بتريك، بيضلوا بيضلوا بيحب لازم. بابا وسام أنت لازم بيضل، مو لازم بيروح. وسام خليك معي. بابا وسام خليك، ما هو بعدين هو تكلم انت 1 2 3 4 5 10، انت شو في مخ ما في مخ بابا وسام؟ ولعية. لعية.